عليكم. اليوم إن شاء الله نسوي أكلة سهلة وبسيطة، هي يعني موجودة في كل بيت، يعني مو شي يعني غالي لو شي، لا بالعكس شي بسيط. نسويها هي من الهمبرجر. عندي 4 قطع همبرجر، وعندنا بيض، وعندنا كاري وكركم وملح، وعندنا بصل أخضر مثلون يتقطعينه يعني عادي، وعندنا زيت هم ناخذ. الهمبرجر نقطعها مكعبات أحسن، لأن على مود شوية تصير حلوة ويا البيض. شلون المخلمة؟ هسه نبلش. أول شي نخلي البصل ونقطع الهمبرجر. طبعا هسه خلينا الزيت، هذا هو الزيت خلينا، والبصل الأخضر، أي بصل عندك مو إلا أخضر، بس إحنا شي موسم البصل الأخضر هسه، فيعني تظلين تحمسين بيه شوي. بس البصل على ما شوية يحمس، نضيف الهمبرجر قطعناها. أنا هم مسوي فيديو سابق على الهمبرجر، بس اليوم حبيت أسوي ويا البيض. هاي مقلين بس لازم من يصير لونه جوزي. هسه شوفونه جاي يصير جوزي. هسه نضيف الكاري والكركم والملح. طبعا أنا خليت على البيض ملح وخلطته، وهذا خليت قليل ملح على الهمبرجر، يعني على مود البصل شوية خليت قليل ملح، كلش يعني قليل. طبعا صار بهالشكل. هسه نضيف البيض، خلينا احنا 4 بيضات. أنا حبينا هيك يعني شلون الخبز يصير، ايه ما أحب أحط سمنة. فهسه نطبقه. طبعا شوفين هسه بهذا الشكل، طبقينه طبقينه وتخلينه وتنصين عليه، خلي يصير شلون الخبزة كلش طيب. طبعا وهاي خلصت الأكلة البيض بالهمبرجر المقطع. والله يعني شغلة حلوة وسهلة وطيبة، ويعني لازم واحد يعلم البنات الصغار على مود يعتمدن على نفسهن، حتى الولد. يعني مرات واحد يسافر يروحوا غير مكان يظل ما يعرف يطبخ، فيعني علموا أطفالكم، علموا الولد والبنات على مود يعني يعتمد على نفسه بالمستقبل. فهاي أكلتنا ما أقول لكم يعني كلش طيبة وحلوة. جربوها وعلقولي واشتركوا على قناتي، وألف عافية.